لبنان ينهار والشعب يعاني الأمرين: إفلاس، انهيارات وصعوبات. 100 مليار دولار حجم ديون لبنان، والجميع يتوقع الانهيار الكبير. لا أضواء تنير عتمة بيروت ولا طعام يكفي للجميع، والسياسيون يتبادلون الاتهامات فيما بينهم. لكن وأخيرا المسببون والمتضررون يتفقون على رأي واحد: ثروة يروها أنها ستنقذ الدولة من الكابوس، ويراها آخرون أنها الأمل الأخير للبلاد. ذهب لبنان ثروة مجمدة أم منهوبة؟ يونيو من العام 2022 أصدر مجلس الذهب العالمي تقريره الشهري لاحتياطيات البنوك المركزية العالمية من الذهب، وكانت المفاجأة بالنسبة للبنانيين والعالم: لبنان يمتلك احتياطيات من الذهب ليست بالقليلة، فقد جاء في المرتبة الثانية بالعالم العربي وبالمرتبة 20 عالميا، باحتياطيات من الذهب قدرت ب 286.8 طن. مفاجأة وضعت الكثير من إشارات الاستفهام حول قدرة ذلك الذهب على إنقاذ لبنان، بالإضافة لمصدره وفرضية كونه منهوبا مثل بقية ثروات البلاد. فماذا يحدث في لبنان؟ وأين ذهبه المنقذ الوحيد؟ وماذا يمكن أن يغير؟ منذ منتصف العام 2019 يعيش لبنان حالة من الانهيار المتسارع: إفلاس في الدولة، وانهيار في الجهاز المصرفي والقطاع العام، بالإضافة لضياع أموال المودعين، وانهيار الليرة اللبنانية انهيارا تاريخيا، مع فقر مدقع يحيط باللبنانيين. مرحلة ضبابية عاشتها الدولة بين تشكيل حكومي وانتخابات برلمانية، وكانت النتيجة الدين العام للدولة وصل إلى 100 مليار دولار، مع عجز بدفع دولار واحد منها للدائنين. حتى ظهر تقرير مجلس الذهب العالمي لتخرج أصوات تطالب ببيع احتياطي البلد الموجود من الذهب، وذلك لدعم الاقتصاد المنهار بالأصل. وتلك المطالبات تحدث للمرة الثانية في تاريخ لبنان، ففي خضم الحرب الأهلية عام 1986 تكرر مطلب اللبنانيين ببيع الذهب بهدف إعادة إعمار البلاد. مع ذلك فإن إمكانية استخدام الذهب الموجود في احتياطيات البنك المركزي اللبناني تحتاج لخطوتين قبل استخدامه. فالذهب الذي تقدر قيمته بنحو 18 مليار دولار يجب أن يتم التصرف به بقانون من مجلس النواب بشكل رسمي، ثم لوجستيا كون ذلك الذهب تعود ملكيته لجميع اللبنانيين وليس للمودعين، ما يصعب عملية استخدامه. قصة ذهب لبنان بدأت منذ عام 1948، وذلك بعد الاستقلال عن فرنسا، حيث اقتنى لبنان أول كمية من الذهب، وذلك على أثر انضمامه إلى صندوق النقد الدولي قبل عامين بعد الاعتراف بالليرة اللبنانية عملة مستقلة. ومن ذلك الوقت ارتبط شراء الذهب بتثبيت سعر صرف الدولار، واستمر على هذا الشكل حتى أوائل تسعينات القرن الماضي، إذ فكت الولايات المتحدة الأمريكية ارتباط تغطية الدولار وطباعته بالذهب. مع ذلك احتفظ لبنان باحتياطيات الذهب وزاد منها. ففي عام 1986 كان لبنان قد شهد صدور قانون رقم 42 منع من خلاله منعا مطلقا التصرف بالموجودات من الذهب لدى المصرف، وفي حال قرر التصرف به يجب أن يكون بنص تشريعي صادر عن مجلس النواب. يقول الرئيس اللبناني ميشيل عون أن لبنان بحاجة إلى 6 أو 7 سنوات للخروج من الأزمة الاقتصادية التي يعيشها، وذلك بالاستعانة ببعض احتياطيات البنك المركزي اللبناني ومنها الذهب الذي يمكن استخدامه. مع هذا فإن التوافق على تسييل أو بيع الذهب يصعب في الفترة الحالية بسبب النزاع السياسي في البلاد، بالإضافة لضبابية الخطة الاقتصادية وحتى الحلول المتوفرة. فمن الممكن أن يتم استخدام الذهب في تسديد بعض الديون، لكن سيبقى من الدين أكثر من 80 مليار دولار، ومع التصرف بالذهب سيكون لبنان مفلسا رسميا حينها، ولن يتمكن من إعادة تدعيم اقتصاده أبدا، وذلك كون الدولة بعدها ستكون مجبرة على تسديد ديونها تباعا، وهو ما تعجز عنه حاليا في الواقع، إذ أن التصرف في الذهب سيعيد الدين لما هو عليه دون تغيير، بسبب أن الدولة ستكون مجبرة لاحقا على إعادة الذهب للخزينة للإبقاء على قوة البنك المركزي وتأمين سيولة احتياطية للأزمات القادمة.
من جهة مغايرة يرى بعض اللبنانيين أن استخدام الذهب يمكن أن يستخدم بمجالات أخرى، فبدلا من تسديد الديون من خلاله يمكن دعم قطاعات اقتصادية وصناعية، بالإضافة للبنية التحتية وليس تثبيت سعر الدولار أو تعويض الدائنين، وهي القطاعات التي يمكن أن تدر الكثير من المال للبنان ليكون قادرا على تسديد ديونه دون تأخر. وبين الخيارات يبقى الواقع في لبنان على حاله، فلا خطة اقتصادية ولا ذهبا ينقذ الموقف حتى الآن، ولا يعلم أحد ما قد يحدث للبنان أكثر من الذي حدث.